يا جماعة السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. أول حاجة ليه جيتكم بموضوع جديد ومضحك جدا. أنا تجار سوق ليبيا، أنا بجي داخل المحل كده بقول له السلام عليكم، والله سمحة سماحة، كيف حالك؟ والله ما شاء الله، بس معلش نزل لي التوب ده. من وين انت يا اخي؟ التوب ده منه لون تاني؟ والله انت تقول نازل من مجلة سيدتي. طيب الطرحة دي ما فيها لون تاني؟ يا اخي انت شارده من الجنة؟ يا اخ ده شنو ده؟ ده شنو؟ وروني ده شنو؟ انا جيت اشتري ما جيت تتغزل فيني. بعدين اقول له كده الفستان ده والله عجبني، كده اديني رقمك. الفستان ده طيب منه مقاس صغير؟ كده تعالي لجوا شوية. ده شنو؟ طيب البنطلون ده واسع شوية، ده ليه بنطلون واسع مقاس اي حاجة بدك ليها، بس انت تعالي لجوا، اي حاجة بدك ليها. ده شنو يا تجار سوق ليبيا؟ فضحتونا فضحتونا، بسببكم بقينا نشتري نجيب ثيابنا من برا السودان. يعني مبالغه ما للدرجة دي. البنت ما تجي لابسه عباية منقبة تقول لها عيونك حلوة، لابسه عباية ليش شغلوها، لابسه بنطلون ما تخلوا لها صفحة، لابسه سكيرتي. يا اخي ما شنو يا اخي بتعمل هو ده؟ انا جيت اشتري ولا جيت تغزل فيني؟ بعدين انا لما نتفاعل بتمتم كده ما تاخدوه.